السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أحبتي في الله في فيديو جديد على قناتكم هذا خلق الله. سنتحدث اليوم عن الجوافة، وسوف نتناول معلومات قد تكون أول مرة تسمعها. إن الموطن الأصلي للجوافة هو أمريكا الاستوائية في المنطقة ما بين بيرو والمكسيك، ومنها انتقلت إلى أمريكا الشمالية جزيرة هاواي، وانتقلت بعد ذلك إلى الهند. دخلت الجوافة مصر في عهد محمد علي سنة 1825 ميلادية، عندما استجلبت الجوافة مع المانجو من الهند. الجوافة تعد الجوافة من الفواكه التي لها فوائد لا حصر لها، وأهم هذه الفوائد هي: أولاً، الوقاية من مرض السكري وضبط سكر الدم، فالمحتوى العالي للجوافة من الألياف قد يساهم في ضبط مستوى السكر بالدم. ثانياً، الوقاية من السرطان، حيث أهم ما يميز فاكهة الجوافة وجعلها أكثر شهرة بين جميع الفواكه هي قدرتها على منع نمو الخلايا السرطانية، ويعود السبب في ذلك إلى احتواء الجوافة على نسب عالية جدا من مضادات الأكسدة. ثالثاً، تعزيز صحة الجلد والبشرة، كما ذكرنا سابقاً في فيديو الليمون، وذلك بفضل مضادات الأكسدة والفيتامينات والمعادن التي تحتويها الجوافة، حيث تحافظ على صحة البشرة ووقايتها من المشاكل الأخرى للجلد. فالجوافة غنية بفيتامين ألف وباء وجيم، ولذا تحمي من التجاعيد والشيخوخة المبكرة. رابعاً، تقليل ضغط الدم، حيث تحتوي الجوافة على نسبة عالية من البوتاسيوم تعادل ضعف الكمية الموجودة بالموز، مما يحسن ضغط الدم ويحمي عضلة القلب. كما أن الألياف التي تحتوي عليها الجوافة تساعد على تقليل الكوليسترول بالدم والحفاظ على سيولة الدم. خامساً، وقد تكون الفائدة مهمة جداً لكثير من أصحابي الوزن الزائد، فالجوافة بما تحتويه من الألياف والماء يحفز خسارة الوزن وتساعد على الإحساس بالشبع وامتلاء المعدة. سادساً، تحسين وظائف الجهاز الهضمي، فالجوافة من أكثر أنواع الفواكه الغنية بالألياف الغذائية، لذا فهي تساعد في تعزيز حركة الأمعاء ومساعدة الجسم للاحتفاظ بالمياه، بالإضافة إلى تعزيز عملية تنظيف الأمعاء وتحسين عمل الجهاز الهضمي. وأيضا تقوم الجوافة بتسهيل عملية هضم الطعام، فالجوافة تساعد على شفاء كل من الإمساك والإسهال. سابعاً، تعد الجوافة هامة جداً لصحة الدماغ بفضل احتواء الجوافة على فيتامين بي 3 وفيتامين بي 6، فإن تناولها بانتظام يساعد على تدفق الدم إلى أجزاء الجسم المختلفة وتعزيز عمل الأعصاب والوظائف الإدراكية بالجسم. ثامناً، الجوافة غنية بالفيتامينات. هل تعلم أن فيتامين جيم والذي يساعد في امتصاص الحديد والوقاية من نزلات البرد، وكذلك حمض الفوليك مما يحسن البصر ويخفض حدوث عيوب خلقية بالأجنة، وتحتوي الجوافة على نسبة عالية من البوتاسيوم كما ذكرنا الهام لضبط ضغط الدم وصحة عضلة القلب. لم ننتهي بعد، ففوائد الجوافة لا حصر لها، حيث تقوم الجوافة أيضاً بعلاج السعال والزكام والإنفلونزا، مما يعزز تحسين صحة الغدة الدرقية والوقاية من مرض الإسكربوت وتحسين صحة العيون. هل تعلم أن غلي ورق الجوافة للسعال مفيداً جداً لعلاجه؟ وعندما نأتي عزيزي المستمع إلى تكوين 100 جرام من الفواكه، فإنها تحتوي على الآتي: 49 سعر حراري، 0.2 جرام من الدهون، 0.6 جرام من البروتين، 11.2 كربوهيدرات، 5.2 جرام من الألياف، 7.55 جرام من السكريات، 20 ملي جرام من الكالسيوم، 0.55 ملي جرام حديد. هل تساءلتم ما دور الجوافة في تخفيض ضغط الدم؟ أظهرت الأبحاث أن تناول كمية من الجوافة للأشخاص الذين يعانون من ارتفاع ضغط الدم لمدة 12 أسبوعاً يخفض من ضغط الدم وبطريقة فعالة جداً. الآن سوف نتحدث عن ما تحتويه الجوافة وإليك المكونات. أولاً، تحتوي على كاروتينات وفيتامين ألف، وهما هامان لصحة العين وتقوية جهاز المناعة وصحة الجلد.
ثانيا، فيتامين سي يقوي المناعة ويحمي الخلايا من الأضرار المرتبطة بالأمراض المزمنة، وهو هام جدا لصحة اللثة وأنسجة الجسم والحماية وعلاج نزلات البرد. ثالثا، الألياف، حيث تحمي الألياف من بعض أنواع السرطانات وتساعد على الهضم وتعمل على تنظيم السكر بالدم لمرضى السكر. رابعا، البوتاسيوم هام جدا لصحة القلب وخفض ضغط الدم. خامسا، حمض الفوليك يوصي به الأطباء للحوامل، ولذا فالجوافة من أهم الفواكه للحوامل لمساعدة الجنين في تكوين جهازه الهضمي. وصلنا إلى فقرة عصير الجوافة، وماذا تعلم عن فوائد خاصة لمرضى الكحة المزمنة؟ أولا، يساعد عصير الجوافة على التخلص من البلغم بشكل كبير، ويعتبر من المواد الطبيعية التي تساعد على تحليل المخاط الزائد ويقضي على مسببات الكحة، حيث أنه يوسع الشعب الهوائية ويساعد في التنفس بطريقة سليمة. هل تعلم عزيزي المشاهد أن الجوافة وأوراق أشجارها تدخل في معظم الأدوية والوصفات الشعبية لتهدئة الكحة ثم علاجها بالتبعية؟ وكما ذكرنا سابقا أن أوراق الجوافة تحتوي على كمية كبيرة من فيتامين سي والحديد، كما أن غلي ورق الجوافة مفيد جدا في تهدئة الكحة الجافة والبرد، حيث يساعد في التخلص من المخاط. لم ننتهي بعد، فعصير الجوافة يساعد أيضا في تطهير الجهاز التنفسي والحلق والرئتين. هل تعلم عزيزي المشاهد أن شاي أوراق الجوافة والزعتر يساعد على تعزيز المناعة وبالتالي يقلل فرص الإصابة الأمراض المختلفة؟ شكرا لكم على حسن الاستماع، لا تنسى الاشتراك بالقناة والضغط على زر لايك.